السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل بلوزة بصدر دائري زي ما احنا شايفين بغرزة زهرة اللوتس. احنا عملنا قبل كده غرزة زهرة اللوتس بصدر مربع. النهاردة هنعمل بصدر دائري، وهنشتغل الغرزة زي ما احنا شايفين، مرة اتجاهها للأسفل ومرة اتجاهها للأعلى. والغرزة سهلة وبسيطة، والغرزة بتاعتنا من مضاعفات العدد 6. الادوات اللي احنا استخدمناها، استخدمت خيط اليزا قطن جولد مع ابرة رقم 2.5. عندي هنا بيقترح عليا ان انا اشتغل بابرة رقم 2 ل4، 2 ل4، فاحنا اشتغلنا ب2.5. عندي الشلة 100 جرام ب330 متر. عندي هنا درجة اللون 446. البلوزة النهاردة اللي احنا عملناها تلبس من لارج لاكس لارج، ونتابع مع بعض باقي الخطوات. انا عندي البلوزة من مضاعفات العدد 6، فاحنا هنشتغل البلوزة بالشكل ده اللي هي اوسع من دوران الراس اللي هو الجزء ده. فهنعمل العواميد من مضاعفات العدد 6، هنعمل 216 غرزة، 216 غرزة، فهتديني 36 وحدة، 36 وحدة زهرة لوتس، 36. بعد كده لما نيجي نكبر المقاس هنعمل بعد كده 44 وحدة، 44 وحدة. من زهرة اللوتس. يبقى احنا كده بنوسع في التزايد. فلو انت هتعمليها بغرزة زهرة اللوتس كلها، فهنعمل بعد كده الصفوف، الصف الثالث هنعمل 56 وحدة زهرة لوتس، 56. يبقى 36، 44، 56، 56 زهرة لوتس. تمام كده. طيب في الاخر خالص بعد ما بنخلص وبنحدد الاكمام، فتحة الاكمام، عايزين نقفل فتحة الرقبة، فهنعمل 24 وحدة من زهرة اللوتس. انا عندي هنا الوحدات من مضاعفات العدد 6، فلما نيجي نعمل نقسم ال 216 غرزة اللي احنا ابتديناهم في الاول، ال 216 على ال 24، يبقى كل وحدة هتاخد 9 غرز، كل وحدة هتاخد 9 غرز. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ونبتدي نعد تاني من اول غرزة الحشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى كل وحدة هتاخد 9 غرز علشان نصغر حجم الرقبة، علشان نصغر حجم الرقبة. يبقى عندي هنا بعد ما بنخلص البلوزة بنعمل الرقبة، هنعمل 24 وحدة، 24 وحدة. وفي الفيديو احنا وضحنا ازاي ان احنا نوسع او نقلل السلاسل اللي تحت الابط بحيث انها تبقى مظبوطة على دوران الصدر. وده شكل الغرزة بتاعتنا زي ما احنا شايفين، هي سهلة وبسيطة. وتعالوا مع بعض نطبق الكلام اللي احنا قلناه. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. احنا دلوقتي هنعمل 216 غرزة من مضاعفات العدد 6، 1 2 3 4 5 6. أنا كده ضربت 36 وحدة
في رقم 6 اللي هي مضاعفات العدد، هتديني 216 غرزة. فأنا دلوقتي عملت 216 غرزة من مضاعفات العدد 6. فبعد السلاسل بالشكل ده، وبدخل في أول غرزة وبسحب الخيط بمنزلقة، وارتفع 1 2 3 واشتغل عمود فوق كل غرزة، يبقى عدد العواميد 216 عمود، عمود فوق كل غرزة. بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر واقفل في ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده، وبنعد الغرز بتاعتنا. بعد كده هرتفع سلسلة، هاخد غرزة حشو في نفس المكان وارتفع سلسلتين، واسيب غرزة التانية، وفي التالتة عمود، سلسلتين، عمود. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة غرزة حشو. مضاعفات العدد قلنا 6. عندي هنا غرزة الحشو، ادي غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة. دي كده مضاعفات العدد. وبنرجع نعد تاني من اول غرزة الحشو، سلسلتين بعد غرزة الحشو، ادي 1 2 3. وعندي هنا في الغرزة الرابعة بشتغل غرزة حرف في. بعد كده سلسلتين واسيب الغرزة الخامسة والستة، وفي الغرزة رقم 7 بشتغل غرزة حشو. دي كده مضاعفات العدد من اول غرزة الحشو لحد الغرزة اللي قبل غرزة الحشو. بعد كده سلسلتين ونكرر، اسيب غرزة التانية، وفي التالتة غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة غرزة حشو. بشتغل بنفس النمط لنهاية السطر. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده. هرتفع سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وهاجي هنا في اول غرزة هي غرزة الحشو وهاخد منزلق. انا عديت غرز حرف الفي، طلعوا 36 وحدة زي ما احنا اتفقنا. بعد كده بلف الشغل. طبعا قلتلك لو عايزة تشتغلي داير ما يدور بتشتغلي داير ما يدور. بعد كده هدخل اخد منزلقة وارتفع السلسلة بمثابة السلسلة اللي تحتها، واجي هنا فوق غرزة العمود واخد منزلقة، وادخل هنا جوه غرزة حرف في واخد منزلقة، وارتفع 1 2 3 واشتغل غرزة ضف، لفة، التانية، التالتة، واخرج من ده كله. هيبقى عندي حلقتين على الابرة، اخرج من الحلقتين. بعد كده سلسلتين واشتغل غرزة ضف، لفة، التانية، التالتة، واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين على الابرة، اخرج من الحلقتين وارتفع سلسلتين، واكرر، لفة، التانية، التالتة، واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلة، واروح على الوحدة اللي بعدها واشتغل نفس الكلام، لفة، التانية، التالتة. بعد كده سلسلتين، لفة، التانية، التالتة، سلسلتين، لفة، التانية، التالتة. بعد كده سلسلة واروح على الوحدة اللي بعدها واكرر لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده وصلنا لنهاية السطر. هنشتغل اخر وحدة مع بعض 3 لفات. بعد كده سلسلتين، 1 2 3، سلسلتين، 1 2
3. بعد كده سلسلة واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بمنزلقة بالشكل ده. بعد كده هنلف الشغل وهنشتغل منزلقة وهنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، وهاجي هنا في الفراغ واشتغل عمود. بعد كده سلسلة، عمود في الفراغ، بعد كده سلسلة، عمود في الفراغ، سلسلة، عمود في الفراغ، سلسلة، لنهاية السطر. بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر واقفل في تالت سلسلة 1 2 3 بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده عايزين عدد العواميد، يبقى 264 عمود. انا عندي هنا 108 فراغ، فانا هقسم ال 264 عمود على ال 108 فراغ. احنا عايزين غرز اللوتس في الخطوة اللي بعد كده يبقى 44 غرزة او 44 وحدة. انا عندي هنا 36 وحدة، الخطوة اللي بعد كده هيبقى عندي 44 وحدة. فالف الشغل وارتفع 1 2 3. عندي هنا في الفراغ هشتغل عمود، فوق العمود عمود، وفي الفراغ 2 عمود. بعد كده فوق العمود عمود، وفي الفراغ عمود، فوق العمود عمود، الفراغ 2 عمود، فوق العمود عمود، والفراغ عمود بالشكل ده، بحيث ان عدد العواميد يبقى 264 عمود. بعد كده بنعد العواميد بتاعتنا. انا عندي هنا من الفراغ الاول للفراغ رقم 24 مشينا بنفس الخطوات، فراغ فيه غرزة واحدة وفراغ فيه غرزتين. طبعا العمود بنعمل عمود فوق العمود، يبقى فراغ فيه عمود واحد، والفراغ اللي بعده 2 عمود، فراغ عمود واحد، الفراغ اللي بعده 2 عمود. عدينا عدد العواميد في ال 24 فراغ يبقى 60 عمود. الفراغ رقم 25 و26 و27 هنعمل عمود واحد بس، عمود فوق العمود وعمود في الفراغ، عمود فوق العمود وعمود في الفراغ، عمود فوق العمود وعمود في الفراغ. يبقى كده عدد العواميد 66. نرجع نكرر. هنشتغل عمود فوق العمود وعمود في الفراغ، عمود فوق العمود و2 عمود في الفراغ، عمود فوق العمود وعمود في الفراغ، عمود فوق العمود و2 عمود في الفراغ بالشكل ده. يبقى احنا كده عملنا في ال 24 فراغ عملنا 60 غرزة عمود، واخر 3 فراغات من ال 27 عملنا عمود في كل فراغ. وهنرجع نكرر كمان مرة، برضو هنحدد 27 فراغ، ال 24 هنعمل فيهم 60 عمود، والثلاث فراغات من ال 27 فراغ هنشتغل نفس الخطوات. ال 27 فراغ التانيين برضو عندي 24 فراغ اشتغلت فيه 60 عمود، وعندي هنا اخر 3 فراغات من ال 27 هشتغل عمود فوق العمود وعمود واحد في الفراغ، عمود فوق العمود وعمود واحد في الفراغ، عمود فوق العمود وعمود واحد في الفراغ. يبقى انا كده عندي 66 عمود الناحية دي، وعندي 66 عمود الناحية دي.
يبقى زي ما وضحتلك، ال27 فراغ الاولانيين بنشتغل في ال24 فراغ 60 عمود، وفي ال3 فراغات بنشتغل عمود في كل فراغ وعمود فوق العمود، يبقى 66 غرزة في ال27 فراغ. ال27 فراغ اللي بعدهم نفس الكلام، 66 عمود. ال27 فراغ اللي بعدهم برضو هنشتغل 66 عمود، واخر برضو 27 فراغ هنشتغل 66 عمود. انا قسمت ال108 فراغ على 4 اداني 27 فراغ. ال27 فراغ هنقسم عليهم 66 عمود، يبقى 66 في 4 هيدينا 264 عمود. زي ما احنا شايفين كده انا وصلت لنهاية السطر وعديت الغرز، طلعوا 264 عمود. 264 عمود عدد العواميد. بعد كده هنقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع ونلف الشغل، نرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، ونرتفع سلسلتين ونسيب غرزة التانية، وفي التالتة غرزة حرف بي، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين ونسيب غرزة التانية، وفي التالتة غرزة حشو. هنكرر نفس السطر اللي احنا اشتغلناه غرز حرف في، بس المرة دي هيبقى عندي 44 وحدة. وصلت لنهاية السطر وهاخد منزلقة في اول غرزة والف الشغل. زي ما قلتلكوا احنا بنعد الوحدات عددها بيبقى 44، يبقى 36 44، 36 وحدة هنا 44 وحدة. هنشتغل منزلقة في منزلقة في منزلقة ونرتفع 1 2 3 ونشتغل غرزة بف من 3 لفات. نخرج من ده كله يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واشتغل سلسلتين في نفس المكان غرزة بف من 3 لفات. بعد كده سلسلتين واشتغل غرزة بف، يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واشتغل سلسلة واروح على الوحدة اللي بعدها واشتغل نفس الخطوات. عندي 3 غرز بف، هنشتغل نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها قبل كده، هيبقى عندي 44 وحدة. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا الوحدات، طلع معانا 44 وحدة. بعد كده بنلف الشغل وبنشتغل منزلقة ونرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، ونشتغل عمود في الفراغ، بعد كده سلسلة، عمود في الفراغ، بعد كده سلسلة، عمود في الفراغ، بعد كده سلسلة لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطر. الخطوة اللي بعد كده هنشتغل العواميد. زي ما احنا شايفين كده احنا عندنا 36 وحدة. الخطوة اللي بعد كده عندنا 44 وحدة. الخطوة اللي بعد كده هيبقى عندي 56 وحدة، يبقى 36 44 56. طيب ال56 وحدة في 6 هتدينا 336 عمود، يبقى احنا عايزين نعمل 336 عمود. انا عندي هنا كام فراغ؟ عندي 132 فراغ. ال132 فراغ لما قسمناهم على 4 اللي هو الصدر والظهر والاتنين الدراعات ادتني 33 فراغ على كل جزء. ال33 فراغ دول هنعمل فيهم 84 غرزة عمود. هنشوف هنقسمهم ازاي. انا عندي هنا هنقسم 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33. 33 قسمناهم على 4 أجزاء، 33 33 و33 فراغ.
دلوقتي هنشتغل العواميد. احنا دلوقتي بنعمل اساس للغرز اللي بعد كده. هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود. الفراغ الاول عمود واحد، عمود فوق العمود. الفراغ التاني 2 عمود، عمود فوق العمود. الفراغ التالت عمود واحد، بعد كده عمود فوق العمود. الفراغ اللي بعد كده 2 عمود بالشكل ده. انا دلوقتي اشتغلت 30 فراغ، 30 فراغ بنفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها. 30 فراغ. هاجي هنا عند اخر 3 فراغات. انا عندي هنا 33 فراغ، فاشتغلت 30 فراغ بنفس الخطوات اللي احنا اتعلمناها مع بعض. عندي هنا في اخر 3 فراغات هشتغل عمود، بعد كده 2 عمود، عمود فوق العمود، والفراغ 2 عمود، عمود فوق العمود، والفراغ 2 عمود. يبقى انا كده عندي عدد العواميد 84 عمود، 84 عمود. هنشتغل نفس الخطوات في ال33 فراغ. عندي برضو 30 فراغ هنشتغل 75 غرزة، 75 غرزة عمود. وفي اخر 3 فراغات هنشتغل 9 عواميد. يبقى 9 عواميد و75 عمود هيدينا 84 عمود. احنا دلوقتي عملنا 336 عمود، 336 عمود. ده في حالة انك هتشتغلي غرز زهرة اللوتس. لو انت هتكرري او هتكملي نفس الخطوات هيبقى عندك 56 وحدة من زهرة اللوتس. طيب احنا مش هنشتغل ال56 كلهم، احنا هنشتغل بنفس الخطوات اللي احنا شايفينها في الصورة كده. هنشتغل عواميد وعمود سلسلة عمود زي ما احنا شايفين كده في الصورة. فعندي هنا على الدراعات في زهرات اللوتس، اما هنا على الصدر هيبقى عمود سلسلة عمود وسطر عواميد. فانا عندي هنا في الصدر هنحدد جزء للعواميد زي ما احنا شايفين كده، عمود سلسلة عمود، وهنحدد جزء لزهرات اللوتس. هلف الشغل، هرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، وارتفع 1 2 سلسلتين واسيب غرزة التانية واشتغل غرزة حرف في. بعد كده سلسلة واحدة واسيب غرزة التانية واشتغل عمود التاني التالت. انا كده بشتغل في الظهر. بعد كده سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها اشتغل عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة بعد كده عمود، سلسلة عمود. انت بتحددي العواميد على حسب المقاس اللي انت محتاجاه. انا كده عملت كام فراغ؟ ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد كده اشتغل عمود، كمان عمود، يبقى عندي هنا 3 عواميد والناحية دي 3 عواميد. بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية واشتغل غرزة حرف في، سلسلتين عمود، بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة حشو، سلسلتين
واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في. احنا كده بنشتغل ناحية الدراع. يبقى العواميد هتبقى ناحية الظهر وناحية الصدر، اما غرز زهرة اللوتس هتبقى على الدراعات. انا كده اشتغلت 17 وحدة. بعد كده سلسلتين وهشتغل الوحدة رقم 18. هسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في. بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة عمود عمود عمود. بعد كده سلسلة واسيب غرزة وبعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 18 وحدة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. انا كده اشتغلت 10 فراغات. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الفراغات دي في ايديك، عايزه تقللي او تزودي في ايديك وحسب المقاس اللي انت بتشتغليه. بعد كده اشتغل عمود، كمان عمود، يبقى هنا 3 عواميد وهنا 3 عواميد. بعد كده سلسله، اسيب غرزه التانية واشتغل غرزه حرف في. ده الجزء اللي على الصدر. بعد كده سلسلتين واسيب غرزه التانية وفي التالتة حشو، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود. بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة عمود، اللي بعدها عمود، اللي بعدها عمود. بعد كده سلسلة واسيب غرزة والغرزة اللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود. هنشتغل برضو 10 فراغات. يبقى ناحية الصدر، الجزء ده ناحية الصدر هيبقى 10 فراغات. بعد كده 2 زهرة اللوتس، بعد كده 10 فراغات. انا كده اشتغلت 10 فراغات. بعد كده عمود التالت زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هنشتغل غرز زهرة اللوتس اللي موجودة على الدراع التاني. هنشتغل سلسلة واسيب غرزة اللي بعدها واشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين واسيب غرزة اللي بعدها وفي التالتة غرزة حشو. برضو هنشتغل 18 غرزة حرف في. انا كده اشتغلت 17 وحدة. هنيجي في الوحدة رقم 18 سلسلتين، هسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود. بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة عمود، اللي بعدها عمود، اللي بعدها عمود. بعد كده سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود. برضو هيبقى عندي 10 فراغات زي ما احنا شايفين كده. اشتغلت بعد غرزة حرف في اللي هي رقم 18 اللي عند الدراع. بعد كده 3 عواميد، بعد كده 10 فراغات، بعد كده 3 عواميد، بعد كده سلسلتين واسيب غرزة، سلسلة واحدة، بعد التلات عواميد سلسلة واحدة واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية وعندي هنا غرزة الحشو هنقفل بمنزلقة. يبقى كده الصدر زي الظهر. زي ما احنا شايفين كده. ده كده الظهر. وعندي هنا الدراعات 18 وحدة، وعندي هنا الصدر، غرز الصدر،
وعندي هنا ناحية الدراع التاني برضو 18 وحدة. التقسيمة دي في ايديكي انتي، عايزة تزودي او تقللي في الغرز زهرة اللوتس او تزودي وتقللي في الفراغات، طبعا ده في ايديكي، اهم حاجة يبقى فيه تناسق. بعد كده هنقلب الشغل وهنشتغل منزلقة في منزلقة، وهندخل جوه غرزة حرف في. انا كده في الظهر، وهنشتغل زهرة اللوتس، نرتفع 1 2 3 ونشتغل غرزة البف. بعد كده سلسلتين البف التانية، سلسلتين البف التالتة، بعد كده هنروح على العواميد ونشتغل عمود فوق كل عمود، عمود فوق كل عمود، عمود في السلسلة، عمود فوق العمود، عمود في السلسلة، عمود فوق العمود. يبقى السطر ده كله عواميد وزهرة اللوتس، يبقى عواميد وزهرة اللوتس. بعد كده هشتغل عمود فوق كل عمود، اللي هي التلات عواميد اللي قبل زهرة اللوتس. بعد كده عندي غرزة حرف بي هشتغل غرزة بف من 3 لفات، بعد كده سلسلتين غرزة البف التانية، سلسلتين غرزة البف التالتة، بعد كده السلسلة واروح على غرزة حرف في اللي بعدها واشتغل زهرة اللوتس اللي هي من 3 فروع او من 3 بتلات. بعد كده السلسلة واكرر لنهاية السطر. فوق الغرز اللي هي السلاسل والعواميد عواميد، وعندي هنا فوق غرز حرف الفي هنشتغل غرز زهرة اللوتس. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. هنشتغل اخر 3 عواميد اللي هما قبل زهرة اللوتس، هناخد لفة التانية التالتة ونخرج من ده كله، هيبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واشتغل سلسلتين غرزة البف التانية، سلسلتين غرزة البف التالتة، ما بين غرزة زهرة اللوتس اللي هنا او زهرة اللوتس اللي هنا بشتغل سلسلة واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. دلوقتي الشغل ظهر معانا، انا عندي هنا في زهرتين على الظهر، وعندي هنا في 18 زهرة على الدراع الناحية دي، وعندي هنا في الامام زهرتين في الصدر ناحية الصدر، وعندي هنا 18 زهرة على الدراع التاني. زي ما احنا شايفين كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. السطر اللي بعد كده هنشتغل عمود سلسلة عمود. انا كده قلبت الشغل على الظهر، هاجي في الفراغ واخد منزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود سلسلة مسافة. الفراغ هشتغل عمود سلسلة، الفراغ اللي بعده عمود سلسلة، عندي هنا التلات عواميد هشتغل عمود التاني التالت، بعد كده سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود،
سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود. هشتغل برضو 10 فراغات بالشكل ده. يبقى كده عندي 10 فراغات. بعد كده هشتغل عمود اللي بعده. يبقى عندي هنا بين ال10 فراغات عندي 3 عواميد الناحية دي و3 عواميد الناحية دي. بعد كده سلسلة، وعندي هنا في الفراغ هشتغل عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. عملنا برضو 10 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد كده عمود جنب العمود الأول، العمود الثالث بالشكل ده. بعد كده سلسلة، وعندي هنا في الفراغ اللي في غرزة زهرة اللوتس هشتغل عمود. بعد كده سلسلة وفي الفراغ عمود، سلسلة، وعندي هنا في الفراغ أول عمود هقفل في تالت سلسلة، 1 2 3 بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده 3 عواميد ثابتين معانا. زي ما احنا شايفين كده عمود، سلسلة، عمود. عندي هنا في الأمام ناحية الصدر بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هنشتغل عمود فوق كل غرزة، عمود فوق كل غرزة. هنلف الشغل، هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود. السلسلة هنشتغل فيها عمود، العمود هنشتغل فوق عمود، وهكذا. يبقى عمود فوق كل غرزة لنهاية السطر بالشكل ده. ده كده آخر سطر، وبعد كده هنشتغل علشان نحدد فتحة الدراعات ودوران السطر. أنا دلوقتي خلصت سطر العواميد، اشتغلت غرزة فوق كل غرزة وحددت مكان لفتحة الدراع. أنا عندي هنا 18 زهرة لوتس، فأنا حددت 3 لناحية الصدر و3 لناحية الظهر، وعندي هنا سبت 12 للدراع، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. الناحية التانية نفس الكلام، برضو 3 للأمام و3 للظهر، وحددت 12 وحدة للدراع التاني. يبقى أنا كده عندي الجزء ده للظهر، الجزء ده للظهر، والجزء ده للصدر. فهنبتدي دلوقتي نعمل السلاسل اللي تحت الإبط. هنرتفع سلسلة ونلف الشغل في نفس المكان غرزة حشو، نرتفع سلسلتين ونسيب غرزة التانية وناخد عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. بعد كده سلسلة ونسيب غرزة التانية، وفي التالتة عمود، التاني، التالت. بعد كده سلسلة ونسيب غرزة واللي بعدها عمود،
سلسلة ونسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة، ونكمل بنفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في السطر اللي قبله. انا كده وصلت لعند ال3 عواميد بالشكل ده. السطر اللي قبله اللي هو العمود سلسلة عمود، مش السطر العواميد، السطر اللي قبله اللي هو سطر عمود سلسلة عمود اللي هو زيه بالظبط. بعد كده هنشتغل ال3 وحدات اللي احنا حددناهم للظهر. هناخد سلسلة ونسيب غرزة التانية والتالتة عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان، بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية في التالتة حشو، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة حشو، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في. بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة عمود، بعد كده سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. طبعا السلاسل اللي بنعملها تحت الإبط حسب دوران السطر. هنيجي هنا عند الماركر التاني ونشتغل عمود اللي هو زي ده تمام زي ما احنا شايفين كده. بعد كده سلسلة ونسيب غرزة التانية في التالتة غرزة حرف في، سلسلتين واسيب غرزة التانية والتالتة حشو، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة حشو، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في. بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة عمود، التاني، التالت، بعد كده سلسلة واسيب غرزة والتانية عمود، سلسلة واسيب غرزة والتانية عمود. احنا كده بنشتغل ناحية الصدر بالشكل ده. يبقى كده الظهر وكده الصدر، ودي السلاسل اللي تحت الإبط. وصلنا عند الوحدات اللي على الصدر. بعد ال3 عواميد بشتغل سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة حشو، سلسلتين واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة عمود، التاني، التالت، بعد كده سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود. نفس الشغل اللي قبل الوحدات، نفس الخطوات اللي احنا عملناها تحت الإبط الناحية دي. انا عندي هنا 3 وحدات وبعد كده 13 سلسلة، بعد كده 3 وحدات، بعد كده اشتغلنا شغلنا العادي اللي احنا اشتغلناه قبل كده. وصلنا للحردة التانية او الكم التاني، برضو اشتغلنا نفس الخطوات. عندي هنا 3 وحدات قبل السلاسل، بعد كده 13 سلسلة، واشتغلنا 3 وحدات ناحية الظهر. برضو اشتغلنا بعد كده نفس الخطوات اللي هي 3 عواميد، بعد كده الفراغات وال3 عواميد، وهننهي مع بعض. بعد ال3 عواميد هاخد سلسلة واسيب غرزة التانية وفي التالتة غرزة حرف في، سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي غرزة الحشو اللي هي اول غرزة احنا اشتغلناها في السطر هناخد منزلقة. هلف الشغل
بالشكل ده، واشتغل منزلقة وارتفع سلسلة، واجي هنا جوه غرزة حرف بي واخد منزلقة وارتفع 1 2 3 واشتغل غرزة بف، سلسلتين، غرزة بف، سلسلتين، غرزة بف، واشتغل التلات عواميد. بعد كده عمود فوق كل عمود، وعندي هنا فوق كل غرزة حرف في هشتغل غرزة زهرة اللوتس. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا العواميد واشتغلنا زهرات اللوتس، وصلنا عند السلاسل اللي تحت الإبط. فوق العمود هشتغل عمود، السلسلة اللي بعد كده العمود التاني، السلسلة اللي بعد كده العمود التالت، بعد كده اشتغل عمود فوق كل عمود، عمود فوق كل غرزة من السلاسل. بالشكل ده لنهاية السطر. انا كده خلصت العواميد. انا عندي هنا 15 عمود، عمود في بداية السطر وعمود في نهاية السطر، وعندي هنا 13 غرزة السلاسل اللي احنا اشتغلناها، اشتغلنا فوق كل غرزة عمود، يبقى المجموع 15 غرزة. بعد كده بشتغل غرزة البف، سلسلتين والبف التانية، سلسلتين والبف التالتة، بعد كده سلسلة واروح على الوحدة اللي بعدها واشتغل نفس الخطوات، بعد كده الوحدة التالتة واشتغل عمود فوق كل غرزة. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا الناحية التانية زي الأولى بالظبط، نفس الخطوات. دلوقتي هنقفل السطر. بعد التلات عواميد هاجي هنا في آخر غرزة حرف بي هشتغل بف، سلسلتين، التانية، سلسلتين، التالتة، بعد كده سلسلة واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، والف الشغل واخد منزلقة وارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، بعد كده عمود في الفراغ، سلسلة، عمود في الفراغ، سلسلة. عندي هنا 3 عواميد هشتغل 3 عواميد، 1 2 3، بعد كده سلسلة واسيب غرزة اللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة وكرر. عندي التلات عواميد اللي قبل الوحدات ما بيتغيروش ثابتين معايا، 3 عواميد قبل الوحدة و3 عواميد بعد الوحدة. وصلنا عند الشغل اللي هو عند الإبط. بعد ما اشتغلت التلات عواميد هشتغل سلسلة والفراغ عمود، سلسلة والفراغ عمود، سلسلة والفراغ عمود، سلسلة والفراغ عمود، وهكذا. بالشكل ده. بعد كده سلسلة واشتغل التلات عواميد، 1 2 3، بعد كده سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واللي بعدها عمود، بعد كده عمود التاني، التالت.
بالشكل ده. انا قلت لك السلاسل على حسب دوران الصدر، فانت ممكن تزودي او تقللي حسب دوران الصدر. بالشكل ده. انا في البلوزه دي زي ما قلت لك احنا عملنا 5 فراغات تحت الابط. في البلوزه التانية احنا عملنا 9 فراغات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 فراغات، وعندي هنا 3 عواميد وهنا 3 عواميد على حسب الوسع اللي ترتاحي ليه. بالشكل ده. بعد ال3 عواميد هشتغل سلسله والفراغ عمود، سلسله والفراغ عمود، سلسله والفراغ عمود، وهكذا. وصلت لنهايه السطر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده سلسله بعد ال3 عواميد والفراغ عمود، سلسله والفراغ عمود، سلسله، واقفل في تالت سلسله من سلاسل الارتفاع بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 والف الشغل، واشتغل عمود فوق كل غرزة لنهاية السطر. انا كده خلصت سطر العواميد، عمود فوق كل غرزة زي ما احنا شايفين كده. انا عندي هنا في الظهر عندي وحدتين، وعندي هنا قبل السلاسل عندي 3 وحدات، وبعد السلاسل 3 وحدات، وعندي هنا في الصدر وحدتين. بعد كده هنكرر. عندي هنا 4 سطور بنكررهم، اللي هو سطر غرزة حرف في، بعد كده سطر اللي فيه زهرة اللوتس، بعد كده عمود سلسلة عمود، وبنرجع نعمل سطر العواميد، بعد كده بنكرر سطر غرزة حرف في. فاحنا هنرتفع سلسلة وناخد حشو، نرتفع سلسلتين ونسيب غرزة التانية، في التالتة غرزة حرف في، بعد كده سلسلة واسيب غرزة التانية، بعد كده عمود التاني التالت، ونشتغل عمود سلسلة عمود بالشكل ده. يبقى انا عندي هنا وحدتين، ببتدي بوحدة وفي نهاية السطر بقفل بوحدة، وعندي هنا ال3 عواميد اللي قبل الوحدات ما بيتغيروش معانا ثابتين، والتلات عواميد اللي بعد الوحدات ثابتين، بعد كده عمود سلسلة عمود، بعد كده شغل الوحدات، بعد كده 3 عواميد وعمود سلسلة عمود سلسلة عمود. خطوات سهلة وبسيطة. زي ما احنا شايفين كده انا خلصت السطر، غرز حرف في مع عمود سلسلة عمود بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هيبقى زهرة اللوتس مع العواميد، زهرة اللوتس مع العواميد. زي ما احنا شايفين كده انا خلصت السطر. السطر اللي بعد كده عمود سلسلة عمود، السطر اللي بعد كده سطر عواميد، يبقى هما 4 سطور بنكررهم. سطر غرزة حرف في، بعد كده ال3 غرز بف، بعد كده عمود سلسلة عمود، بعد كده سطر العواميد. بتكرري السطور لحد ما توصلي للطول المناسب. بعد ما بتخلصي الطول اللي انت محتاجاه بتشتغلي زهرة اللوتس في نهاية البلوزة زي ما احنا شايفين كده.
اللي هو بعد سطر العواميد. يعني بتخلصي سطر عواميد، بعد كده بتحددي غرز حرف في، بعد كده بتعملي غرز البف اللي هي عبارة عن الوحدات من زهرة اللوتس. بعد كده سطر عمود سلسلة عمود، وبتنهي بسطر عواميد. احنا دلوقتي هنعمل زهرة اللوتس اللي موجودة حوالين الرقبة. هنلاحظ ان زهرة اللوتس الدور الصف التاني والتالت والرابع اتجاههم لتحت زي كده. عندي هنا الصف الاول اتجاهه لفوق، يبقى الغرزة اتجاهها لأعلى زي ما احنا شايفين كده. طبعا احنا عملنا 36 وحدة، بعد كده عملنا 44 وحدة، بعد كده حددنا عواميد علشان نحدد 56 وحدة. يبقى 36 44 56. عندي هنا في أول سطر اللي احنا هنعمله حوالين الرقبة هيبقى عندي 24 وحدة. 24 وحدة. فاحنا هنعمل السلاسل ازاي، او هنعمل البدايات ازاي. هاجي هنا في خط البداية والنهاية وهشبك الخيط. احنا كده بنشتغل شغل الرقبة. سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، بعد كده سلسلتين، هسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة غرزة حرف في. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة وفي الخامسة غرزة حشو علشان نحدد 24 وحدة على العواميد اللي موجودة حوالين الرقبة. سلسلتين واسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة غرزة حرف في. سلسلتين واسيب غرزة التانية التالتة الرابعة وفي الخامسة غرزة حشو، واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، واقفل في اول غرزة بمنزلق والف الشغل واشتغل منزلقة في منزلقة لحد ما اوصل لغرزة حرف في. اشتغلت غرز بف زي ما احنا شايفين. بعد كده سلسلة واروح على الوحدة التانية واشتغل غرزة بف، لفة التانية التالتة، واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين سلسلتين واشتغل البف التانية، سلسلتين البف التالتة، بعد كده سلسلة واروح على الوحدة اللي بعدها واكرر لنهاية السطر. انا كده خلصت السطر زي ما احنا شايفين. بعد كده هنلف الشغل وهنشتغل منزلقة ونرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، ونشتغل عمود في الفراغ، سلسلة وعمود في الفراغ، سلسلة وعمود في الفراغ لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده عملنا سطر عمود سلسلة عمود، والرقبة لمت معانا زي ما احنا شايفين لان احنا عملنا 24 وحدة، والسطر اللي بعده كان 36 وحدة. السطر اللي بعد كده هيبقى عمود فوق كل غرزة، عمود فوق كل غرزة. انا كده خلصت سطر العواميد زي ما احنا شايفين، وقفلت بمنزلقة وخدت سلسلة الامان وقصيت الخيط زي ما احنا شايفين كده. شكلها جميل جدا، غرزة حلوة قوي. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، واي استفسار نكتبه في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. اشوفكم على خير، مع السلامة.